السلام عليكم. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نخدموا تكامل كوسينوس أس جوج وكوسينوس أس 3. في هذا الفيديو ان شاء الله غنشوفوا كيفاش غنديروا الاخطاط ديال كوسينوس أس جوج، ونفس الطريقه ونديروا حتى ديال سينوس أس جوج. ما عندناش التكامل ديالها هنا، ولكن نديروها حتى هي ونعرفوا الطرق ديال الاخطاط. في الاعداد العقديه كنا عرفنا ان اي عدد عقدي ممكن نكتبوه على هذا الشكل هذا: ار كوسينوس ثيتا زائد اي سينوس ثيتا. وكل عدد عقدي عنده مرافق. زد بار كتساوي ار كوسينوس ثيتا، المرافق غيكون ناقص اي سينوس ثيتا. هذه ماشي كتابه مثلثيه بالنسبه للثاني، ماشي كتابه مثلثيه. ردوا بها البال. باش تكون نسميها كتابه مثلثيه خص يكون عندي كوسينوس ديال واحد الزاويه زائد اي سينوس ديال نفس الزاويه. هنايا ما كاينش زائد، اذا هذه ماشي كتابه مثلثيه، هذا مرافق زد. هادشي اللي غنقدر نقول او بلس. واخا زيد على هذا ممكن نكتب الشكل الاسي. الشكل الاسي غيكون هكا: ار اكسبونسيال اي ثيتا، وهنا غتكون عندنا ار اكسبونسيال ناقص اي ثيتا. واخا الا خدينا زد زائد زد بار زد زائد زد بار، اش غتعطينا؟ غنجمعو هذه، غتكون عندنا هنا ار، يعني ممكن نعمل ار. الا جمعنا هاد الاحداث هادو غتعطينا ار عامل كوسينوس مع كوسينوس غتعطينا جوج كوسينوس ثيتا، وعندي اي سينوس ثيتا ناقص اي سينوس ثيتا، اذا غتعطينا زيرو. الا جمعنا هادو بجوج غتعطينا هنا زائد صفر تساوي، هادو غنجمعوهم بجوج غتعطينا حتى غنعملو بار. عندنا ار جينا غتكون عندنا ار هكا، وغتكون عندنا اكسبونسيال اي ثيتا زائد اكسبونسيال ناقص اي ثيتا. واخا هذا مابقاش كيهمني، غنشوف غير هادو بجوج. عندنا هذا شحال هي؟ جوج ار كوسينوس ثيتا. كوسينوس ثيتا اللي باينه كوسينوس، سينو انا نعاودها نكتبها مزيان شويه مزيان. كوسينوس ثيتا كتساوي، هنا عاود لنا ار اكسبونسيال اي ثيتا زائد اكسبونسيال ناقص اي ثيتا. عندنا ار هنا نختزل بها. هنا ار بطبيعة الحال عدد غير منعدم، يعني ممكن نختزل به. ميمكنليش نختزل هادو، خذوها بالكم. إلا ما كانش عندي، إلا ما كنتش عارف على أن العدد غير منعدم ميمكنليش نختزل به. غتبقى لي هنا جوج كوسينوس ثيتا كتساوي اكسبونسيال اي ثيتا زائد اكسبونسيال ناقص اي ثيتا. دونك كوسينوس ثيتا كتساوي اكسبونسيال اي ثيتا زائد اكسبونسيال ناقص اي ثيتا. نفس الشيء غينطبق إلا خدينا زد دابا ناقص زد بار. غيكون عندنا ار، غنعملو بار، وغتجينا كوسينوس ناقص كوسينوس غتعطينا زيرو، وغتجينا اي سينوس ثيتا ناقص اي سينوس ثيتا ناقص اي سينوس ثيتا غتعطينا زائد جوج اي سينوس ثيتا. ولهي غيكون عندنا ار عامل اكسبونسيال اي ثيتا ناقص اكسبونسيال ناقص اي ثيتا. نكتبها هنا. غتبقى لنا شحال؟ غتبقى لنا دابا هادي غتكون ليكيفالونس هي جوج ار اي سينوس ثيتا كتساوي ار اكسبونسيال اي ثيتا ناقص اكسبونسيال ناقص اي ثيتا. غنختزل ار مع ار، غتبقى لنا شحال؟ غتبقى لنا جوج اي سينوس ثيتا كتساوي اكسبونسيال اي ثيتا ناقص اكسبونسيال ناقص اي ثيتا. هذه اي ثيتا. دونك سينوس ثيتا يساوي اكسبونسيال اي ثيتا ناقص اكسبونسيال ناقص اي ثيتا على جوج اي.
نشوف كيفاش غنستغلوا هادشي باش نحسبوا التكامل. في المثال اللي كنت عطيتكم كنت قلت لكم حساب ديال كوسينوس الانتغرال كوسينوس كاري اكس دي اكس. غنشوف الداله الاصليه ديال كوسينوس او كاري. هذه ما عنديش في القواعد الطابلو ديال بريميتيف ديال الداله الاصليه، ما يمكنليش نخدمها مكمله بالاجزاء. المكمله بالاجزاء مازال ما حطيت فيديو ديالها، نساليو هادو ان شاء الله غدا ان شاء الله ولا بيتو غنحط لكم فيديو ديال مكمله بالاجزاء الانتغرال بار باسي. دونك شنو يبقى لي؟ كيبقى لي الاخطاط. كيفاش غندير الاخطاط؟ ندير طرق بجوج، ندير الطريقه ديال العميدات وندير هادشي دابا اللي شرحت انا ديال بالاعداد العقديه. غندير كوسينوس أس جوج إكس يساوي هو شحال؟ أنا عارف أن الكوسينوس كنت كتبتها دابا عاد هي إكسبونسيال إي تيتا زائد إكسبونسيال ناقص إي تيتا أس جوج، لأن الكوسينوس كيساوي هادشي هذا. غنطبق عليه قاعدة متطابقة هامة. غنجي هنا تحت هي جوج أو كاري هي 4، وهنا غتكون عندنا إكسبونسيال إي تيتا أس جوج متطابقة هامة، متطابقة هامة بسيطة، جوج زائد جوج متطابقة هامة الأولى بسيطة إكسبونسيال ناقص إي تيتا زائد إكسبونسيال إي ناقص إي تيتا أس جوج. هذا يساوي عندنا كتذكير إلا كانت عندنا أ أس إن الكل أس إم، هذا يساوي أ أس إن في إم. إلا كانت عندنا أ أس إن مضروبة في أ أس إم كنجمعو القوى إن زائد إم. في الحالة الأولى هذه غادي نطبقو القاعدة هذه، غادي تكون لي هي إكسبونسيال غنضربو جوج في إي تيتا غتولي جوج إي تيتا. هنايا غنجمعو إي تيتا زائد ناقص إي تيتا غتعطينا هي شحال؟ إي تيتا ناقص إي تيتا هي جوج إكسبونسيال زيرو زائد إكسبونسيال ناقص جوج إي تيتا، ولتحت 4 بطبيعة الحال تساوي هذه جوج مضروبة في إكسبونسيال زيرو. إكسبونسيال زيرو كنعرفو أنها هي واحد، يعني غتبقى لنا هي جوج على 4 زائد 4 إكسبونسيال جوج إي تيتا زائد إكسبونسيال ناقص جوج إي تيتا. مزيان، هادشي هنا ما نديروش تيتا، غنديرو إكس، لأن شنو كاين لنا؟ كانت عندنا كوسينوس إكس، دونك هنا غتكون إكس، هنا إكس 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 أوسي إكس إكس فوالا. دونك كوسينوس إكس أو كاري غتكون كتساوي هي واحد على جوج زائد هاد واحد على 4 ممكن نكتبوها هي واحد على جوج، وهنا إكسبونسيال جوج إي إكس زائد إكسبونسيال ناقص جوج إي إكس على جوج. مرة أخرى القاعدة ديال قاعدة الكوسينوس هذا، يعني شنو قلنا؟ إلا كانت عندنا إكسبونسيال ديال إي تيتا زائد إكسبونسيال ناقص إي تيتا على جوج، هذا كيساوي كوسينوس تيتا. نفس الشيء راح ندير هنايا، عندي تيتا في هذه الحالة هذه هي جوج إكس، جوج إكس غتبقى لنا هنا أن دومي زائد واحد على جوج، وهنا شنو؟ هذه هي كوسينوس دوز إكس. دونك كوسينوس كاري إكس كيساوي واحد على جوج زائد واحد على جوج كوسينوس جوج إكس. هذه الطريقة الأولى. الطريقة الثانية كنا شفناها في الأولى باك في التحويلات المثلثية. كوسينوس كنا كنشوفو هكا، كوسينوس جوج أ كتساوي كوسينوس أ أو كاري
كتبت لان في الاغلب كلشي كان كيدير في هذا. نكتبوها سينوس، هي سينوس كاري ولا كنكتبوها هي جوج كوسينوس او كاري ناقص واحد، او هي واحد ناقص جوج سينوس او كاري يعني عندنا جوج طرق. حنا اللي كيهمنا هنايا هي هادي، غادي نخدم بهادي. عندنا كوسينوس جوج كتساوي جوج كوسينوس او كاري ناقص واحد، وكان كانت عندنا سينوس سينوس غنخدم بهادي. دونك كان عندي دابا هنا سينوس اكس غنخدم باكس، هي اللي عندنا في التمرين غنخدم بهادي. دونك جوج كوسينوس كاري اكس كتساوي كوسينوس كوسينوس جوج اكس زائد واحد. دونك كوسينوس كاري اكس كتساوي هي كوسينوس جوج اكس زائد واحد على جوج، هي نفسها الصيغة اللي كنا لقينا قبيله اللي هي واحد على جوج زائد واحد على جوج كوسينوس جوج اكس. صافي. دونك دابا وصلنا الكوسينوس كاري كتبناه بهاد الصيغة هادي. دابا نحسبو التكامل. بعد ما حددنا الاخطاط ديال كوسينوس كاري اكس غنحسبو التكامل غيولي بسيط بهذا الشكل هذا. كوسينوس كاري اكس دي اكس، كوسينوس كاري كيف قلنا كتساوي كوسينوس كاري اكس كتساوي واحد على جوج زائد واحد على جوج كوسينوس دوز اكس. هنا زيرو، هنا بي على جوج واحد على جوج زائد واحد على جوج كوسينوس اكس كوسينوس دوز اكس. هنا دي اكس. اذا واضح، هي بسيطه. عندي واحد على جوج هنا عامل مشترك نخرجها باش ما تبقاليش. هنا قلنا واحد زائد كوسينوس دوز اكس دي اكس، هنا زيرو، هنا بي سور دو ايكال ان دومي. غنحسبو الدالة الأصلية ديال واحد هو إكس، الدالة الأصلية ديال كوسينوس دوز إكس غتكون هي واحد على جوج، الدالة ديال كوسينوس هي سينوس، هي واحد على جوج سينوس جوج إكس. ونعوض المرة الأولى غنعوض بي على جوج، المرة الثانية غنعوض بصفر. المرة الأولى قلنا غنعوضو بي سور دو بلوس ان دومي سينوس بي على جوج مضروبة في جوج هي بي ناقص، المرة الثانية غنعوضو بزيرو، غتكون عندنا هي زيرو زيرو زائد واحد على جوج سينوس زيرو. قلنا هي واحد على جوج سينوس ديال بي بطبيعة الحال هو زيرو، سينوس زيرو هو زيرو، هنا زيرو، هنا زيرو غتبقى لنا بي سور دو ايكال بي سور كات. دونك ايكال بي سور كات. ندوزو لحساب التكامل بي. قبل ما نحسبو نشوفو كيفاش ممكن نبسط الكوسينوس أس 3. كوسينوس أس 3 عارفين كيساوي هو الكوسينوس إكس مضروبة في كوسينوس إكس أس جوج. واخا عارفين أن كوسينوس أس جوج إكس زائد سينوس إكس أس جوج كتساوي واحد. إذا كوسينوس أس جوج إكس كيساوي واحد ناقص سينوس إكس. دونك هادي ممكن نعوضها دابا، هي كوسينوس إكس عامل لواحد ناقص سينوس أس جوج إكس تساوي هي كوسينوس إكس
ناقص كوسينوس إكس سينوس جوج إكس. إلا لاحظتوا معايا دابا هادو الدالة الأصلية ديالهم معروفين. كوسينوس الدالة الأصلية ديالو هو سينوس، وعندنا الكوسينوس هو المشتقة د سينوس. دونك هادي ممكن نقولوا هي او بريم او وكاري. او بريم او وكاري التكامل ديالها الدالة الأصلية ديالها معروفة هي 1/3 او كوب. دونك دابا سليس غنحسب غير يبقى لي غير نحسب وصافي. نحسب وكما تكلمت الحصه الفايته في الفيديو اللي فات، ضروري خصك تكون حافظ جدول الدوال الاصليه والمشتقات. دونك 0 بي سور 4 كوسينوس كوب اكس دي اكس غتكون هي 0 بي سور 4 عندنا هي كوسينوس اكس ناقص كوسينوس اكس سينوس اكس او كاري دي اكس. ضروري هاد دي اكس بقاو تكتبوها. الداله الاصليه ديال الكوسينوس قلنا هي سينوس اكس. هنا كما قلنا هادي او بريم او او كاري هي ناقص 1/3 سينوس واش 3 اكس، وهنا قلنا بي على 4 هنا واحد. يبقى الكالكول غتحسبوه نتوما. المره الاولى غنعوض بي على 4 فيهم في اكس، المره الثانيه غنعوض بزيرو. هادشي اللي كاين بالنسبه لهذا الفيديو هذا. ان شاء الله المره الجايه غنحاولوا ندوزو المكامله بالاجزاء صراحه، وهي بسيطه. الا قدرتوا انكم تحفظوا جدول الدول الاصليه. ما حفتهمش، كون مأكد انك ما تعرف لا هادو ما تقدرش تخدم هذا التكامل البسيط، وما تقدرش تخدم مكامل الاجزاء. ضروري خصك تكون حافظ جدول الدول الاصليه. شكرا، تبارك الله عليكم. الله يوفق الحصه الجايه ان شاء الله. السلام عليكم.